هذه ما هو فيه ودي الرفاقه ونعم الاول وتالي. هذه عندها قروش الجاي وله من القروش اللي عنده 100,000. من لقى ابو زايد المقدام فالله لا يهينه، يبلغه مني التحايا اللي بلمداح محفوظة. بيض الله وجه راعي الموقف وصحة يمينه، طيب ما يبخل ان جات المواقف بن عروبه، يعرف وسيماها للعادات تندى من جبينه، والوجيه اللي على عز وعلى مجد معروفة، وجه ابيض من بياض الغيم والبارق بعينه، يرعد لسانه وتمطر نفسه وتنبت كفوفه، فزعة اللي يمسي من الهم وعيونه حزينة، وهقوة اللي هازمه وقته وموجعته ظروفه، مادحه فعله وعشاق المراجل مادحينه، ما يطوف المدح من بيض الفعايل مطوفه.